Hi، كي دايرين؟ بخير، لبست عليكم. شكرا بزاف على الميساجات ديالكم، والله شكرا بزاف. قريت اكثر ديال الميساجات قريتهم وكيقولوا لي مابقاش فيك الحال، فيها خير. عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. فكنقول لكم شكرا بزاف على الميساجات ديالكم، والله كنحس بكم خواتاتي فاش كتهضروا معايا بحال هكا. وحق الله حيت قليل اللي غادي يبغي لك الخير في هذا الوقت بالضبط، قليل اللي غيبغي لك الخير. فشكرا بزاف. و شوفوا، انا ما تقلقتش على الطوموبيل، غير شوفوا، هو الصراحة بقى فيا الحال، غير كنشوف اول طوموبيل شريت وولفتها، فهمتوا؟ 6 شهور هي عندي وكتشوف شي حاجة ديالك وما بقاتش ديالك، فكيبقى فيك الحال. فاش كتشوف شي حاجة ديالك وما بقاتش ديالك فكيبقى فيك الحال، كيبقى فيك ماشي الحال، كيبقى فيك بزاف ديال الحال والله. فهانيه وتستمر الحياه، كما كيقولوا تستمر الحياه. ديك الطوموبيل تبع الغيط، وغلط كبير درتو هي انني وريتها. ف جوج حوايج ما خصهمش يتوراو، الطوموبيل والدار. الطوموبيل ما خصكش توريها الناس حيت مادام واش فهمتوا، جات الدار خصك توريها حيت ماشي كلشي غيبغي لك الخير، واش فهمتوا؟ يعني هاد الجوج اكبر غلط درت. الغلط الاول اللي درت هو انني كنت وريت دارنا فين كنسكن شحال هادي فاش كنت في حي السلامه، داك غلط صلحته، بقيت ساكنة تما. والغلط الثاني اللي درت هو انني وريت الطوموبيل، وحتى هاد الغلط ان شاء الله نصلحو. وحنا في الدنيا الانسان ما كيغلط عادي. انا ما كندم على والو، كنتعلم من الكلمة ديال ندمت، مابقاش نقولها، نولي نقول تعلمت. وان شاء الله الاغلاط اللي كنت كندير ما نبقاش نعاود نديرهم وصافي. ان شاء الله شريت شي طوموبيل تبقى مستورة، علاش غتوريها؟ شنو الفائدة انك كتوري طوموبيلتك الناس؟ واشنو الفائدة انك كتوري الناس فين ساكنة بالضبط؟ اشنو الفائده؟ فما كاين لاش. ان شاء الله نشري الطوموبيل، ان شاء الله تشوفوها من الداخل. ولا طوموبيل بعتها على سبب واحد ولا نقولوا جوج اسباب. السبب الاول هو انها deux portes، يعني ما ماشي ديال السفر، ماشي ديال العائله. الا بغيت نسافر ببابا ماما الدار، بعدا الا بغيت نسافر بالدار كنتعذب بزاف. والمشكل الثاني اللي فيها هي انها بنادم ولا كيعرفها، يعني غير كنمشي غير شي بلاصة ورايا فاتي دايزه، ورايا فاتي دايزه، يعني ديك الطوموبيل فهمتي، يعني باينة انا فيها. راه واحد ال plan كان طرا لي شحال هادي mais ما قلتوش ليكم. كنت صافي دابا من تبع الطوموبيل راه صافي، كنت دخلت لواحد الدرب بالغلط وال Waze دخلتني في واحد الدرب بالغلط وديك الطريق مسدوده. وتخيلوا معايا انا طوموبيلتي معروفة وشافوها هذوك الدراري الصغار تقد ديال 5 سنين، تكون كان شي 30 واحد، كانت في عيشوره، شي 30 واحد اللي كانوا ولا 40 واحد، وشافوا طوموبيلتي وانا الطريق مسدوده. كانت ال Waze اختي ناري عصبني. ال story الجاي نكمل لكم. قلت لكم ال Waze عطاني واحد الطريق مسدوده، وتخيلوا معايا طوموبيلتي انايا كيعرفها بنادم ودخلتني لواحد الدرب. تعرفوا الدروب الشعبيين في عيشوره كيكونوا الدراري الصغار كيلعبوا، فهمتوا؟ كتكون الدنيا عامرة بحال اي درب، الدريات كيلعبوا الطعرج، هادي الزنقة مسدوده. وتشوفوا جاب الله ديك النهار كان معايا خويا وكانت معايا ماما، وتشوفوا الدراري الصغار فاتي فاتي وداروا لي على الطوموبيل. ما نقدر نرجع على اللور لا نزيد القدام، حيت لزت القدام غادي نضرب شي دري صغير، ولا رجعت اللور غنضرب شي دري صغير، وانا ما نبغيهاش حيت انا عندي ولاد خالتي صغار، يعني ما نقدر نزيد لها لها. ايوا تشوفوا كيضربوا لي في الطوموبيل فاتي فاتي فاتي. تشوفوا على الفقصه شداتني وانا نقول مع راسي اش داك توري طوموبيلتك، فهمتي؟ يعني كون ما كنتش توري طوموبيلتي ما كانش يوقع لي هذا المشكل، واش فهمتوا؟ وصافي هادشي اللي كاين. المهم بزاف د الحوايج ما خصنيش نقولهم في السوشيال ميديا وقعوا ليا والحمد لله. واخر حاجه، الحمد لله على كل حال. راه قلت في ديك story، story تقطع. الحمد لله على كل حال انه ما وقعتش ليا شي حاجة grave لصحتي ولا للطوموبيل. نيت للطوموبيل هي ما وقعتش لا صراحة شي حاجة grave من غير تبع الغيط والحاجه. شوفوا، ديما الحاجة المستوره كتبقى احسن، والله ديما الحاجة المستوره كتبقى احسن. ان شاء الله الا سهل الله في واحد الطوموبيل كنفكر فيها نجمع ليها فليسات وباغاها، فما نوريهاش نهائيا، ما نوريش ال matricule وما نوريهاش من اللون ولا كي دايرة ولا النوع، صافي والنوع ولا واش فهمتوا؟ حاج ما كاينلاش وصافي. اختي هادشي اللي كانوا بزاف الحوايج صراحة كانوا طراو ليا، و كما عارفين مبقيتش كنعاود اي حاجة في السوشيال ميديا، حيت ماشي اي حاجة عندها الايجابيات، كاين شي حوايج فيهم السلبيات. وصافي هادشي اللي كاين. فيه خير شي طوموبيل، شي طوموبيل تفوت الصحة هاني، تجي في الفلوس، تجي في الحديد تفوت. كنبغيكم بزاف، كنموت عليكم. الله يخليكم ليا، والله كنحس بكم عائلتي تاني. شوفوا هاد الاندومي ما بقي صراحة بنينه، هي كثرت فيها الفرماج، كثرت فيها الفرماج بزاف. عرفتي شحال درت فيها ديال الفرماج؟ ولكن عرفتي راه بنينه. بسم الله. يمكن شوفوا كثرت فيها فرماج بزاف. انا صافي هادشي اللي كاين. شوف، حط حدايا قرعه الماء باش نشرب الماء مزيان للبشره، كيبقاش ينوض لك الحبوب بزاف د الحوايج. وصافي هادشي اللي كاين. يلا سيروا تنعسوا. ما عرفتش الساعة دابا، شوف باقي الحال يلا 11، وغير نمشي نطلق شي live تيك توك فيما جاني.